السلام عليكم حبايبنا متابعين قناة فصالات فيكة، أهلا وسهلا بكم بكل متابعة دخلت للقناة ونورتها. ومثل ما عودناكم دائما طبعا نجيب لكم الفيديوهات والموديلات الحلوة والسهلة وبزيهات ولمسات كلش بسيطة. تشوفون بنات الترتيب اليوم بالقديفة يجنن وما بيه كل تكاليف، مجرد دقم كبس هنا بهذا الموديل. وهذا الموديل طبعا النقشة منه وبيه مجرد ضايفت له بس لاستيك بالمعاصم وترتيب الدلعة والمحزن بالظهر، طبعا يجنن. والتقصيرة مالتهم بنات تشوفين تجنن. طبعا انت كل ما عليش تاخذين لمسات من كل موديل يعجبك وتقدرين تسويها تجمعيها بموديل واحد تطلع تجنن. هنا طبعا موديل دشداشة عدلة، بس الاكمام دشفوها البزمة مالتها تجنن والنمنم اللي يخبل. وهنا طبعا لا على التعيين السوتاج مطي لمسة كلش كلش حلوة، والردن طبعا فيكتها الكركش والسوتاج تجنن. بنات انتبهوا لهاي الفيكات الجديدة بالردان بالدلعة على مود تستفادون من الموديلات الحديثة. واحنا دائما نحرص على كل موديل جديد وحديث. ودا تشوفون طبعا هاي مجرد زخمة مربعة وسوتاج وكركش بالاوفر مطي لمسة كلش حلوة. هنا الموديل تقدرين طبعا تسوينه بالمشد او بدون مشد، حتى هنا طبعا تقدرين تسوي دشداشة عدلة بدون مشد، وبس هم ضايفين المحزم طبعا مطي جمالية تخبل. وهنا طبعا لا على التعيين موديل رياضي يجنن، الخرطة هاي بوسط السطر والنمنم والشذر يجننون، والتقصيرة بعد أحلى وأرتب. أكثر البنات هسه الشابات يحبن هيك لمسات من الموديلات حتى تصلح للفساتين. وهنا طبعا بعد ما أحكي أنا لأن اللمسات تجنن والترتيب مال الشذر يخبل. هنا هم بسيط بس مطية لمسة بالمشد بالخصر، مطية كلش تقصيرة حلوة للدشداشة، دشداشة عدلة. هنا طبعا أكثر الموديلات اليوم تشوفونها زخمة، لأن الموديل هسه تقريبا القديفة كلها زخمة بالصدر ومشد بالخصر. هنا دشداشة عدلة وياخة تجنن، وهنا هم دشداشة عدلة وضايفين لها السوتاج كلش حلو. هنا تقصيرة البرنسيسة والمحزم اللي بالوسط كلش حلوة، والردن انتبهوا لها بنات الكسرات بيها بالأكتاف تجنن. هنا لاستيكة وكركش هم بالزخمة، وهنا أبو المشد. وطبعا هاي موديلاتنا دائما نحرصها لكم تجنن وبسيطة، ما عليكم إلا تضيفون ال like من ايدكم الحلوة مو تنسونه، وتعليق حلو يشجعنا خاطر نستمر بعد ما هو كل جديد. راح اترككم بحفظ الرحمن ورعايته. تحياتي لكم حبايب قلبي وين ما تكونون.